اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد. أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد. أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد. أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق، والجنة حق والنار حق، والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت.